خلعوا الباب. اعطيه تليفون. وين التليفون؟ واعطيت هلا التليفون لحدا، وين؟ هذا التليفون. لحظة لحظة، باقي المصاري وين؟ اكرام وقفي حد المحامي، باقي المصاري وين؟ 12 مليون واخذنا قد ايه الدولار؟ ما بعرف، انت كنت حاطه 11000 وشيء. لا لا لا، باقي المصاري. لحظة لحظة، بدنا باقي المصاري. خليه يرجع يقدم على الكاميرا. لبناني بس ما بيدفعوا. حتاخده. هذا اللي باقي بسرعة، الناس اللي هو هول اللي باقي اللبناني. لا لا لا، يعطينا الباقيين. عدهم بالتفصيل، عدهم مزبوط مزبوط. لحظة. أنا سالي حافظ اللي جيت اليوم على بنك بلوم بانك لآخذ وديعة أختي اللي عم بتموت بالمستشفى. أنا لفيت آفات تقتل حدا، ولفيت فتت ولع، لفيت أعمل فتت أعمل شيء. لا لا معلش. أنا فتت آخذ حقي. من هونيك فتحوا قوة من هذا، كسروا الباب وفتحوا. يلا باقي المصاري شو حنعمل؟ ليش ما عاد فينا هلا منيح الوضع. لا لا لحظة.